وقال ربكم ادعوني أستجب لكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم ذلكم الله ربكم الله ربكم خالق كل شيء. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء إلا إله إلا هو لا إله إلا هو فأني توفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء. الله ربكم خالق كل شيء إلا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو فأني توفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين هو الحي لا إله إلا هو الحي فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين هو الحي لا فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر
ويقدر الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله